يدير باله علي ويحنن الناس علي ويشيل المرض عني ويحط ولادي بالجنة أمه وأبوهم. هذا أنا أدعي. بحس هيك ما عم بعرف حالي شلون عايشة، ما عم بعرف. بقول لك ما عم بعرف كيف عايشة بهالدنيا بهالهيك. الله لا يلوع حريمة بضناها، لا عدوة ولا صديقة.